مشاهدينا الكرام، سلام الله عليكم. 3 أشهر بدون زواج في المغرب. قبل الخوض في التفاصيل، المرجو الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة إن كانت لكم أول زيارة. أعلنت الهيئة الوطنية للعدول عن برنامج تصعيدي يشمل سلسلة من الإضرابات والاحتجاجات على مدار ال3 أشهر القادمة، وذلك ردا على تجاهل وزارة العدل لمطالبهم. ويأتي هذا البرنامج الإضرابي بإضراب عام لمدة أسبوع من 26 فبراير إلى 6 مارس، يتبع أسبوع عمل، ثم إضراب آخر لمدة 14 يوم. بعد أسبوع عمل آخر ينظم عدول المغرب إضرابا مفتوح لمدة 21 يوم يرافقه اعتصام أمام وزارة العدل ابتداء من السماي. ومن بين مطالب عدول المغرب الرئيسية هي منحهم صلاحية التعامل مع صندوق الإيداع والتدبير، وهو ما أثار توتر مع الموثقين الذين يرفضون منح هذه الصلاحية للعدول. ويعد هذا التصعيد كخطوة كبيرة من قبل عدول المغرب، ويهدف إلى الضغط على وزارة العدل للاستجابة لمطالبهم. ويتوقع أن يكون لهذه الإضرابات والاحتجاجات أثر كبير على المواطنين الذين يعتمدون على خدمات العدول في معاملتهم اليومية، بما في ذلك عقود الزواج.